هل تساءلت يوما لما تحتاج أجسامنا إلى السعال؟ في الوضع الطبيعي للجهاز التنفسي، حيث نأخذ الأكسجين ونتخلص من ثاني أكسيد الكربون، يمر الهواء الذي نتنفسه عبر القصبات الهوائية فالشعب الهوائية، لينتهي به الأمر إلى أكياس صغيرة تسمى الحويصلات، والتي تحيطها شبكة من الشعيرات الدموية الدقيقة، ويغلفها من الداخل غشاء مخاطي خفيف اللزوجة. هذه الحويصلات هي المسؤول الأول عن عملية تبادل الأكسجين وثاني أكسيد الكربون في أجسامنا. ولكي تتم هذه العملية بالشكل الصحيح، لا بد أن تتمتع الحويصلات بمرونة عالية، إلا أننا في حياتنا اليومية نتعرض لعوامل خارجية مختلفة كالغبار أو التدخين أو أمراض الرشح والإنفلونزا أو التهاب القصبات الهوائية، تؤدي إلى زيادة إفراز البلغم وتجمعه في الحويصلات، مما يقلل من مرونتها ويمنع قيامها بدورها الحيوي، ولذلك تلجأ أجسامنا للسعال. فعندما نسعل يحاول جهازنا التنفسي التخلص من البلغم الزائد لتعود الحويصلات لوظيفتها الحيوية من جديد. وعندما تحتاج أجسامنا إلى مساعدة خارجية للتخلص من البلغم الزائد، نلجأ لأدوية السعال. لكن أي نوع؟ وما هو أفضل مستحضر للتخلص من السعال؟ كن صديقا لجسمك وتعرف أكثر على تأثير شراب السعال على جهازك التنفسي، وكيف تختار شراب السعال الأفضل لك ولعائلتك في الفيديو القادم.